معاكم دكتورة نورة The 5 Minute Anatomy. هنشرح النهاردة موضوع مهم في الكلينيكال هو Triangle of Auscultation. Triangle يعني مثلث، يعني احنا هنطلع 3 بوردرز. Auscultation يعني سمع، والمكان دوت يعتبر ليه أهمية واحنا بنسمع صوت اللنج. تمام؟ طيب تعالوا ما نشوف حدود الأول. يلا نبدأ بسم الله. اللي واضح هنا معايا في الرسمة ده 3 حاجات مهمين. أول حاجة معايا هي عضلة الترابيزيوس اللي هي العضلة دي يا شباب. تمام. تاني حاجة معايا هي اللاتيزمس، العضلة اللاتيزمس دورزاي اللي تحتها. واخر حاجة معايا دي السكابيلا. السكابيلا ليها اللاترال بوردر وليها ميديال بوردر. الميديال بوردر ده هو اللي هيشارك في المثلث. تعالوا ما نشوف حدود المثلث بالظبط. المثلث هيبقى ما بين السكابيلا، الميديال بوردر اوف السكابيلا، وده هيعمل لي اللاترال باوندري. وبعد كده هتيجي الترابيزيوس وتعمل لي الميديال باوندري، واللاتيزمس دورزاي هتعمل لي البيز او القاعده اوف ذا تراينجل. وده تقريبا المكان بتاع التراينجل بعد ما شلنا العضلات. طبعا هو كده ريليتد للضلوع وللقفص الصدري from the back، والمفروض جوه القفص الصدري فيه اللنج، فاحنا نقدر نحط هنا السماعه ونسمع البريث ساوند اوف ذا لنج فيري كلير، واضح جدا. عشان كده اسمه تراينجل اوف اسكلتيشن. عشان نأكد هنشرحه تاني. طبعا الواضح هنا الباك، الترانك من ورا، دي عضلة الترابيزيوس، دي عضلة اللاتيز، وبالمنظر ده دي السكابيلا، عظمة السكابيلا، بس طبعا عليها عضلات فمخبيها، مش تفاصيلها مش واضحة. التراينجل هيبقى هو المكان ده، نكبر بس الرسمة. التراينجل هو في المكان ده بالظبط، خلاص، اللي هو ما بين السكابيلا والعضلة اللي اسمها ترابيزيوس والعضلة اللي اسمها لاتيزبس. احنا محتاجين نشيل الترابيزيوس عشان نشوف مين اللي موجود في الفلور او الارضية بتاعة التراينجل. العضلة دي كده موجودة تحت الترابيزيوس، موجودة في الأرضية بتاعة المثلث، لأن تقريبا المثلث لو رسمناه هيبقى موجود هنا كده بالظبط. بعد ما شلنا الترابيزيوس هي بتبقى واضحة. العضلة دي اسمها رومبويدس ميجور ماسل، ودي كده عاملة لي الفلور اوف ذا تراينجل. وده كان موضوعنا النهارده، Triangle of Auscultation، أهميته واحنا بنسمع صوت البريث ساوند اوف ذا لانج. خلاص، ونحط السماعة على الظهر من ورا. وقلنا ان حدوده 3 حاجات، معمول ما بين 3 عضلات. مبدئيا عضلة الترابيزيوس، عضلة اللاتيزمس دورزاي، والسكابيلا، بالتحديد الميديال بوردر بتاع السكابيلا. وعرفنا ان في عضلة موجودة في الفلور اسمها رومبويدس ميجور ماسل. توفيق ان شاء الله. السلام عليكم.